بيقول لك مهندس مساحه كل شويه يرجع نقطه صفر تاني فبيروح حلايب وشلاتين. تعال انا اقول لك بيروح حلايب وشلاتين ليه. مصر كدوله اتفقت ان يكون ليها نظام محلي تقدر تحدد عليه اماكن كل نقطه موجوده على ارضها، والصفر بتاعنا موجود هناك في حلايب وشلاتين. فاي نقطه هتطلع منها على الخط الفاصل ما بين مصر وليبيا بنسميه محور واي، واي نقطه هتروح عليها يمين ناحيه الخط الفاصل ما بين مصر والسودان تعتبر على محور اكس. انت اصلا لو بصيت على حدود مصر هتحس انها جدول الاحساس اللي كنا بنرسمه في ابتدائي. المهم اننا بالطريقه دي نقدر نحدد اي نقطه موجوده على ارض مصر لما ننسبها نقطه الاصل اللي هي صفر وصفر، وده اللي بنسميه نظام الاحداثات المصري. فلو افترضنا ان انت ساكن في الشروق او التجمع مثلا وربنا كرمك وشريت حته ارض وعايز تعرف مساحتها قد ايه وتحدد مكانها، هل من المعقول انك تروح حلايب وشلاتين كل مره وتقيس هناك انت بعيد قد ايه؟ اكيد يعني مفيش مهندس مساحه هيروح كل مره حلايب وشلاتين عشان خاطر يقيس الارض بتاعتك. لا يا عم انا كنت بهزر، في طريقه احسن وافضل وتعالى اقول لك عليها. في حاجه اسمها الروبير ودي مهندس مساحه اللي بيقيس منها، فتعالى اقول لك ايه هو الروبير ده بقى. دي يا سيدي نقطه موجوده ومعلومه في كل منطقه، في الشروق موجوده، في اكتوبر موجوده، في التجمع موجوده، في كل حته في نقطه روبير، اكتر من واحده كمان، متقاس مكانها ومعلوم مكانها بالنسبه لنقطه الصفر اللي موجوده في حلايب وشلاتين. فلما تقيس ارضك وتحددها وتعرف بعيده قد ايه من الروبير هتعرف هي بعيده قد ايه عن حلايب وشلاتين. وده اللي المهندس المساحه بيعمله وبيقيسه بجهاز اسمه توتال ستيشن. وعشان تبقى فاهم اي نقطه بيكون لها احداثيات محليه على النظام المحلي واحداثيات عالميه على نظام الجي بي اس، والجي بي اس هو النظام العالمي الكبير اللي احنا كلنا متفقين عليه كدول ومحددين نقطه معلومه كلنا بنرجع لها وننسب منها ونعرف احنا مكاننا فين على الخريطه. انا محمود مختار وده كان فيديو النهارده. سلام.